Bonjour à tous, les délices de Fado avec vous. Je suis ravie de vous retrouver pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je partagerai avec vous le pain complet, bien aéré et moelleux et très simple à faire. Découvrons la recette ensemble. السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاع لاباس. معكم فدوى من قناة شهيوة فدوى لي ديليس دو فدوى. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم الخبز الكامل او خبز القمح الكامل بطريقه جد سهله، مكونات جد بسيطه، كيجي مهوي من الداخل ويجي رطب وهشيش. وغادي نزيدو فيه واحد المكون اللي كيخليه يخمر في الساع ويجي خفيف من الداخل. خليكم معايا، فرجه ممتعه. Dans un grand bol ou dans un pétrin, je mets 500 g de farine blanche, 500 g de farine complète, une cuillère à soupe de sucre, du sel, une cuillère à soupe de beurre mou, une cuillère à soupe de la levure boulangère, je mets également un verre de lait fermenté et je mélange le tout, et en ajoutant de l'eau tiède, je pétris pendant 10 minutes pour que ma pâte soit bien ramassée. في واحد القصعه ولا في العجانه غادي ندير 500 غرام تاع الدقيق الابيض، يعني نص كيلو نتاع الدقيق القمح الكامل. غادي نزيد عليهم معلقه كبيره نتاع السكر، ونزيد عليهم مليحه حسب الذوق، ونزيد معلقه كبيره نتاع الخماره حبيبات، خماره المعجونه ولا حبيبات اللي كاين، درت هنا الخماره حبيبات. وغادي نزيد عليهم كاس كبير نتاع العنبه نتاع اللبن ماشي الحليب. اللبن هو اللي كيخلي لنا الخبز ديالنا يجي مهوي من الداخل، لانه كيتكون على مواد مخمره، كيخمر لنا الدقيق الخبز ديالنا وكيخليه يجي مهوي وخفيف للداخل. صافي، وغادي نجمع هادشي ونزيد معلقه كبيره ديال الزبده. صافي، وغادي نجمع هادشي كامل بالماء ونخليه يتعجن مزيان. ونبقى نزيد انا الماء خصو يكون دافي طبعا. بالنسبه للعجانه انا خليتها عجنت 10 ديال الدقائق. À la fin, on obtient une pâte homogène, souple et légèrement collante. في التالي خصنا نحصلوا على واحد لاباط تكون مجموعه مزيان وتكون خفيفه وتكون كتلصق شويه. ما خصناش نقصحوا لاباط ديالنا كما كتشوفوا بحال هذا الشكل، راها كتلصق واخا كتلصق لنا في اليدين. صافي، انا غادي ندير الزيت في يدي، غادي ناخذ واحد لوبول وندير فيه الزيت، وندير الزيت في يدي ونقلع هاد العجين ديالي بالزيت يكونوا في يدي ونديرو في هذاك لوبول. Je mets de l'huile dans un bol et je la mets dedans. Après, je la couvre avec le film alimentaire pour la laisser lever pendant 40 minutes au plus jusqu'à ce qu'elle double de volume. صافي، درت الزيت في يدي وفي هاد لوبول، خديت لاباط ديالي درتها تما وبقيت كنجمعها هكاك بيدي فيها الزيت كما كتشوفوا، نجمعها هكا بيدي فيها الزيت. صافي، ونخليها تما في هاد لوبول ونغطيها بالفيلم اليمونتير ونزيد عليها واحد الكتانه من الفوق ونخليها تخمر ليا 40 دقيقه ولا اكثر، داكشي حسب الجو، حتى لو فوليوم ديالها يعني تنفخ ليا، حتى غادي نولي نلقى لوبول ديالي تنفخ حامر. Divisez la pâte levée en petites boules et commencez à les former sur le plan de travail. صافي، غادي نشد هذيك لاباط ديالي، غادي نقطعها الخبيزات الصغار ونبدا نكورها بحال هكا، عاد نبداو نقرصو. Sur le plan de travail, farinez avec le son de blé, le flocon d'avoine et la semoule d'orge, comme vous voyez. Je prends une boule, je la trempe dans l'eau et je la passe dans le son de blé. Pour la première et pour la deuxième, je la passe dans le flocon d'avoine, et pour la troisième, je la passe dans la semoule d'orge. Continuons comme ça jusqu'à l'épuisement total de la pâte. صافي، من بعد ما غادي ندير دوك الكويرات نتاع الخبز غادي نشد واحد الكويره ونديرها في الماء، نخوبيها مزيان في الماء ونفوتها نقرصها في الاولى في النخاله. عاوتاني الخبزه الجاوجه غادي نديرها في الماء ونقرصها في الشوفان. الخبزه الثالثه عاوتاني نغمسها في الماء ونقرصها في هذيك لا سومول دورج. صافي، غادي نشدهم ونقرصهم هكا بيدي
نشدهم نديرهم في لابلاك نتاع الفران، نقرصهم بيدي ونشد واحد الموس ونكتب فيهم علامات زائد بحال هكا. داك الموس نطخوبيه في الماء ونديرو نكتب فيهم هكا، ندير جوج شرطات علامات زائد صافي ونغطي. J'aplatis le pain à la main et je le dispose sur la plaque du four, puis je prends le couteau et je mets un plus sur le pain. Tout le pain comme ça, je mets un plus. Avant de mettre le plus, je trempe le coton dans l'eau. Ensuite, je le couvre et je le laisse lever à nouveau pour 30 à 40 minutes. صافي غادي نكمل كاع هكا، ندير الخبيزات ديالي كامل غادي نقرصهم كما كتشوفوا هكا، وغادي ندير لهم هذيك الزائد بالموس. Je réchauffe le four à 250 degrés, puis je repasse le couteau sur le plus et j'enfourne mon pain pendant 20 minutes pour chaque plaque. صافي الخبز ديالي من بعد ما خمر غادي نحمل الفران على 250 درجه، وغادي نشد الموس غادي نعاود على هذوك لي بلوس اللي كنت درت فوق الخبز ديالي باش يبانوا لي مزيان، ومن يدخلوا الفران يتحلوا. صافي غادي ندير الفران ديالي يطيب 20 دقيقه pour chaque plaque لكل صينيه. Voilà, notre pain complet est prêt. Il ne reste que à servir bien chaud pour accompagner un tagine ou pour un petit déjeuner ou autre. J'espère que cette recette vous a plu. Je vous souhaite un bon appétit et à la prochaine. Bye bye. هذا هو الشكل النهائي الخبز ديالنا. شوفوا كيجي رطب، كيجي هشيش ومهوي من الداخل، وكيجيو هكا الخبيزات الصغيرتين كيجيو هكا ظريفين. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم، ولا عجبتكم طبعا ما تبخلوش عليا بلايك ديالكم والتعليقات ولي بارطاج، سورتو لي بارطاج. الى وصفه قادمه ان شاء الله وفيديو جديد. دمتم سالمين، السلام عليكم.